حاكماتك لا قريب ما راهيش طاقاتك، راهي دايره فيك التير وانت تحت القطنيه وتكح وش صاري فيك ومنا والمشاور ومنا البرد الكحه قراجم حي مكمل عليك. اروح عندي اروح نعطيك وصفه ما شاء الله تبارك الله. تبع معي. السلام عليكم خاوتي حبابي ناسي، مرحبا بكم، يعطيكم الصحة. اخوكم محمد علي، طب البديل تذهب بالاعشاب. اروح نعطيك وصفة ما شاء الله تاع لا قريب اللي تهني راسك. شوف، سواء كنتي غتستافد او ما غتستافدش من هذه الوصفه بارطاجيها، راه بزاف ديال الناس الله يحسن العوان في امس الحاجه لهاد النوعيه ديال الوصفات. الا كنتي اول مره كتشوفني ضغط على زر الاعجاب ودير متابعه للصفحه، صلي على رسول الله وكمل حتى الاخر. من المضرب تكمل معاه. تبع معايا. شوف، جيب كاس شو دير فيه؟ دير فيه مغرف كبيره تاع عسل، زيد معاها مغرفه كبيره تاع خل التفاح. لهنا راك معايا ليشان. تبع معايا مليح. بعد اللي دير مغرف كبيره تاع عسل ومغرف كبيره تاع الخل، ياك خل التفاح، اقدر نص حبه تاع ليمون عصرها في داك الكاس، زيد لها نص مغرف صغيره تاع قرفه ورشه صغيره مطحونه ورشه صغيره تاع قرنفل مطحون، غير تما على راس المغرف الصغيره، وخلط. زيد عليها المحامي، خلط مليح، خلط تقعد تسكر، خلط مليح. في النهار اضرب داك الكاس، عندك كاس واحد على 3 ايام. شوف يا ودي تقول كنت تكذب حاجه ما تبقاش، ني لا قريب ني لا بعيد. يعطيك الصحة، ربي يحفظكم، بارك الله فيكم خاوتي، والله يشافي كل واحد ان شاء الله، وربي يحفظكم، بارك الله. وما تنساش الحفظ والبارطاج، وهو عطي لخاوتك خاطر المومو تاع لا قريب هذا هو، ربي يحفظكم، بارك الله فيكم، والسلام. من خلال هذه الصفحه كنحاولوا ما امكن نجيبوا لكم وصفات طبيعيه، وصفات غير مكلفه، وصفات حتى الى ما نفعتكمش ما يمكنش تضركم، وصفات اللي كيكون عليها واحد الاقبال كبير. كندخلوا للانترنت كنقلبوا، حنا اكيد ماشي دكاتره ماشي اطباء، ولكن بحكم هذا الميدان هذا حنا مطلعين عليه مزيان، ماشي خبراء فيه ولكن مطلعين عليه، وكنشوفوا الوصفات اللي كيكون عليها واحد الاقبال كبير هي اللي كنقراو عليها وكنجيبوها لكم تستافدوا منها. داكشي علاش الانسان الا كان مريض ولا عنده شي مشكل صحي كبير ضروري يستشر مع الطبيب ديالو وما يجربش اي حاجه. غير حنا راه كنقول لكم كنحاولوا ما امكن نجيبوا وصفات اللي طبيعيه، عباره على اكلات او خضروات او فواكه اللي ما كتضرش بالصحه ديال الانسان. كنتمنى بارطاجيو باش كلشي يستافد. كيف كنتمنى ضغطوا على زر الاعجاب، تخليو لنا شي تعليق زوين. الا كنتي اول مره كتشوفني دير متابعه الصفحه هكذا ان شاء الله يبقى يوصلك ديما الجديد ديالنا. شكرا لكم، السلام عليكم.